رح نعمل اليوم مع بعض نجتس الدجاج بطريقة سهلة ورح يحبوها الكبار والصغار. بالبداية هون رح نستخدم كيلو من الدجاج المقطع، ممكن تستخدموا المولينكس وممكن تستخدموا محضرة الطعام حسب شو اللي بيتحمل عندكم. فرمناه لحتى صار عنا ناعم. بعدها هون رح نحتاج 5 حبات من خبز التوست، رح نشيل الأطراف ونحط خبز التوست بالمي، نرجع نعصره كتير منيح لحتى ما يضل فيه مي، مجرد إنه يكون رطب. بعدها هون أنا رح أحط الدجاج المطحون مع خبز التوست ورح نبلش نبهر فيهم. رح نحتاج الزبدة، الثوم، الباربيكيو صوص حسب الرغبة، الفلفل الأبيض أو الأسود، ورح نحتاج الصويا صوص، ممكن تستغنوا عنه وتكتفوا بالملح. رح نستخدم بودرة الثوم، بودرة البصل، والبابريكا المدخنة أو العادية، ورح أدخلهم على الفريزر لمدة ساعة. بعدها رح أطلع.